هذا طاجن اليوم، يعني اصحى بالدجاج، بالدجاج، شايف الدجاج؟ اوبلا، مرة cute، حلو مرة، بجنن الطاجن. بدي أوريكم شو عملت اليوم بالفطور. اليوم 21 بالشهر رمضان. هذا الرز والخضر بدي أعمله ل عفوا للخبز، بعدين أوريكم كيف. وهذا التحضيرات، يعني هذا للحريرة أو حسوة أو شوربة، وهذا للحليب ولا العصير والماي وكذا. وهذه بطاطا مقلية بهالشكل وبهالشكل، هذه يعني مثل تشيبس، بتكون رقيقة كتير، ما بعرف يعني تكون كتير حلوة. يعني حتى أبويا خبرنا قالنا خلاص ما تعملون بطاطا مقلية كده، عملوها كبيرة عشان تكون مثل تشيبس وحلوة. وهون في بغير اللون الأبيض. شو سويت؟ يما. وهادو لطاجين، في هون بصل، بندورة أو الطماطم أو مطيشة، والحامض أو الليمون، وهادي جلبانة. إذا ما في جلبانة نعمل باقلة، بس أكتر شي بنعمل جلبانة. باقلة يعني مش كتير، يعني ما بيحبوها المغاربة كتير بالطاجين. وهذا الزيتون الأبيض، مرة بتعمل الزيتون هاي الشكل، مرة بتكون مثقوبة بالوسط. وهون موجود الدجاج مقطع صغار، يعني الدجاج مقطع طرف صغار. هذه حشوة، يعني حشوة مع البصل والزيت. وهون موجود اللويزة، هذه تهدن الأعصاب. اللويزة والمي تهدن الأعصاب، تحس نفسك بدك تنام إذا شربتي. وهون موجود يا الله أما حريرة. بدي أحط تحت تليفوني. هلا الساعة شايفين 5:30. أحلى شي بالبيت، أحلى شي بالبيت بصراحة، يعني أي بيت إذا ما فيها قرآن كأنه ما في شي بصراحة. والسجادة، هادو أكتر شي أحبهم بالبيت، القرآن والسجادة. وهون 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 وهون. بصراحة اليوم أنا ما عملت كتير. أمي اللي شفته قبل شوي الدجاج وخرابيط، يعني أمي، لأنه اليوم كنت شوي شوي تعبانة. عملت بس بيتزا في الصباح. وهذا كومير بحب يعني أحطه بالفرن ويكون يعني مثل مثل البطاطا مقلية، يعني مثل تشيبس يعني. وهذا الكيك، وهذا كيف العادة يعني الخبز pardon، ورقة البسطيلة عمرها بالحشوة وهيك شي، هيك هيك هيك. وهذه يا يما شو اسمها باللغة العربية؟ وهذا بدنجال، بدنجال. وهذا حرور، أنا ما أحب الحرور كتير. وهذا ما بعرف شو سموها باللغة العربية، اسمه القرقاع. وهذا سليلو، وهذا جبن أو فرماج، والتمر، والشباكية. يعني وأمي هلا بدها تعمل خبز بطبوط وتعمل خبز عامر. أكيد راح أساعدها. هلا صرت تمام، بس الصبح يا الله كنت تعبانة، قلت خلاص اليوم ما راح أعمل ولا شيء. قلت لأمي أنتي راح تعملي كل شيء لأنه أنا صرت تعبانة. قالت لي okay تفائلي بالخير إن شاء الله خير. بس شربت الدواء وصرت تمام الحمد لله. اوهو، بعدين اوريكم شكل نهائي بتاع الطاولة اليوم، طاولة الفطور اليوم 21 بشهر رمضان يا يما. يلا مع السلامة، bye بنات، bye.